تعلم مع زكريا. السلام عليكم يا أصدقاء. اليوم سوف نتعلم معا قراءة أسماء حيوانات المزرعة. هل أنت مستعد؟ هيا نبدأ. خروف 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 بقرة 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 ثور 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 حصان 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 حمار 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 ماعز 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 جمل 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 أرنب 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 ديكون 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 دجاجة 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 كتكوت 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 ديكن رومي ديكن رومي ديكن رومي ديكن رومي بطة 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 كلب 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 قط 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 انتهى درس اليوم، ولقد تعلمنا معا قراءة أسماء الحيوانات. نراكم في حلقة قادمة إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب، الاشتراك، وتفعيل الجرس
ليصلكم الجديد. دمتم في رعاية الله وحفظه.